Cas exceptionnel. اليوم cas exceptionnel. مرحبا بكم. غدوة نروح للبلاصة. Tu prends tes manettes. جري ما قداش نقول اليوم غدوة، اليوم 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 واحد. ماشي ريجيم السميت. ولكن صح الواحد على جال la santé تاعو، طبعا انا مريضة غير ما عندها. السلام عليكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم في stand زيريا pour dégustation pour la deuxième fois. مرحبا بكم. Après le brownie اللي دار حالة، مرحبا بكم pour la deuxième recette, la deuxième dégustation. مرحبا بكم. أنا تفضل. درناها ب chocolat tartiné، دوكا راح نديروها بال bouillie. كاين مقبله اللي قالوا لنا، كاين مقبله قالوا لنا ديروا لنا بوينو، راح ندير لهم دوكا بوينو شويه نوعوا لهم. وشوفوا، facile facile à pratiquer, très bien، ما شاء الله. يعني ما يكونش عندك les difficultés، تخدمي à l'aise. شوف، يعني راح تتحكمي فيها وتلعبي بها لعب، وما شاء الله هاكو بزاف شباب. انا جربتها اول مره، ما jamais خدمت بها الحقيقه، mais كي خدمت بها لاول مره ولا غير انبهرت بها، ما شاء الله. ماشي زعما كي راني قدامهم ولا. لا لا، بنينة. لا لا، ما شاء الله، بنينه بزاف، grave بنينه. يعني هذا ال produit راهو ناجح 100%، الله يبارك. حنا des fois حنايا دايرين نقولوا عيان عيان ال produit. لا لا، il suffit تيستيو وشوفوا، والله ما راهو عيان، راهو في تحسن ملحوظ، ما شاء الله، الله يبارك. ولازم حنا نشجعوا كيما نقول لك ننتج بلادنا، ولا لا لا. هاكا واش تجيني الماء سخون، mais دوك لازم تستعمل واش تديري les assiettes. ايه، شعرتها سخونه. لا لا، سخونه bien sûr. شوفي هاكي، ديري كده، ديري كده. لا لا، كده تفضلي. عندهم les serviettes. ديري شوية. وانا هنايا ما نحيتش les chutes parce que déjà غسلته، هو كان déjà 60 على 40، mais انايا كي غسلته ما عنديش les chutes، عندي les chutes غير هنايا في côté واحد، parce que لو كان قعدت 60 sur 40 bien sûr راح نحي les chutes منه ومنه. Même هادو les chutes ما يترماوش، toujours عملية الرسكاله. Voilà، في la pâtisserie نعطيها لكم، كاش مشكل ختيتو. في la pâtisserie حتى حاجه ما تترمى، كلشي يتخدم. Bien sûr هذه مخدومه بشوكولا زيريه، يعني حتى حاجه ما دخلت عليها والو. Tu peux te frotter. Tu peux te frotter, c'est bon. C'est bon. مرحبا بكم pour dégustation pour la deuxième fois. بعد ما درنا le brownie دار حالة. Brownie دار حالة، شتيه بزاف اللي عاودوا بالله. هادي ميني. Toujours، لا لا، toujours كي يكون كي طيبوا حاجة ما طيبوهاش toujours طيابها يكون dur، parce que الا طيبتوها طيابها dur راح تولي مسكوتش وما راحش تولي brownie ولا. Mais حنايا toujours نحوسوا على هذيك الحاجه fondant. Parce que كي طيبيها بزاف ما عندها حتى معنى، خلاص تنشف. Voilà، si si، تسمع، صار عليه.